ما عنديش واش نهضر، ما عنديش نهضر. راني رايح نقول تحتي، راني رايح نطلقها تحتي هنا والله. يبداو يشموا ريحة السياشة في السطاد، فاهم؟ راني رايح ندير بيبي ما قدرتش غاوتيني مستريسي. لا ميرد فريغو، علاه خرجت والله خرجت. هاي استراس لا غالب. راه طاحت طاحت ولا غير طاحت البولة طاحت. انا جبت لكم علاش حنايا بدينا كنطلبوا كنقولوا يا ربي يمشي الجمهور الجزائري بحاله. علاش؟ لانه شعب ما مربيش. كنقولها نيشان، الشعب الجزائري والله ما مربي، والجمهور الجزائري والله ما مربي، ناقصكم التربيه. علاش؟ شوفوا معايا هذا الجزائري شنو دار في الملعب، راكم قريتوها في العنوان. حنا كيصحاب لي غير كيضحك، ساعه دارها بصح. شوفوا شنو دار في الملعب وغنهضروا معاه مزيان ونهضروا عليه. ما عنديش واش نهضر، ما عنديش نهضر. راني رايح نقول تحتي، راني رايح نطلقها تحتي هنا والله. يبداو يشموا ريحة السياشة في السطاد، فاهم؟ راني رايح ندير بيبي ما قدرتش غاوتيني مستريسي. لا ميرد فريغو، علاه خرجت والله خرجت. هاي استراس لا غالب. صافا خوتي فيها باقي راه طاحت طاحت ولا غير طاحت البولة طاحت. هاي لا غالب ستراس. بيان سور غادي تطيح. علاش ما غاديش تطيح؟ لانك واسع. يعني هاد التربيه ديال خراوين حبيتو بولوين حبيت اللي رباها فيكم بوتفريقه. رفع راسك رفع راسك رفع راسك. الجزائر قريب تستقل، وخراوين حبيت خراوين حبيت خراوين حبيت. ما ديروهاش عندنا في المغرب. علاش نتوما اخبث قوم على وجه الارض؟ لان ناقصكم التربيه يا ولاد بيوت التسامح. فيما لقيتو كديروها خنزتو تونس، خنزتو بلادكم، زوزو بلادها تخنزوها. لقيتوها نقيه مسكينه تشعل، شفتو شي حوايج اللي ما عمركم شفتوها، شنو غادي ديروا؟ اجي ندير فيها هذه الحاله هذه. حاشاكم الناس اللي راهي تجي تبول في الدراوت في الجي سونتر، حاشاكم ما بولوا في القرع يا خو، ما كاش طوالات بيبليك، بول في قرعه غلق يا بيدون زبل. هذه بلادنا خو. هذا عقل الكمال. هذا الجحش هذا هذا نورمالمون يجب ان يعتقل ويركل من مؤخرته خارج المملكه الشريفه. خارج المملكه الشريفه، لان هادشي اللي كانوا كيديروه هما في بلادهم راه حنا في المغرب ما كنديروش هادشي. الا كان هادشي كديرو قدام ماماك وقدام باباك كتجبدوا عليهم ودير داكشي في الفراش. حنا في المغرب ما عندناش داكشي. حنا المغاربه مربيين، كل حاجه عارفين بلاصتها وكل حاجه عارفين فين نديروها. ايها المتسع، علاش كنقول يا ربي تقصاو؟ علاش كنقول لكم انا نشجع اسرائيل ضدكم، نشجع الشيطان ضدكم باش تمشيو بحالكم؟ لاننا سئمنا منكم. وعلاش كنكرهوكم؟ لانكم ناقصكم التربيه. بغيت نعرف انا هذه المراه الجزائريه شنو كانت كدير. الا ما قادراش تولدي يا المراه الجزائريه وما قادراش تربي بلا ما تولدي. الا كنتي غتولدي لنا ايتها المراه الجزائريه غير هذا النوع هذا فبلاش بلاش وهنينا. الا كنتي غتولدي لنا غير بحال هادو فبلاش. والله العظيم، والله هذوك الشهداء اللي كتهضروا عليهم نتوما، وحاشا واش يكونوا شهداء او ماشي شهداء، المهم شغلهم هذاك، لان الشهيد ربي اللي كيحكم عليه. حاشا واش يكون خلى حفيد بحال هذا. يلا شوفوا معايا كيفاش داير، شوفوا السيفه كيفاش داير، شوفوا الصباغه ديال الشعر ديال النقوشه. بلاد مليون ونص مليون نقش غادي يجي حتى المغرب ويديرها في سروالو. ما لقيت ما نقول، نسبو غنعايرو غتضرب الفيديو، غنقول شي حاجه خايبه غتضرب الفيديو. كنتمنى من السلطات تحرك وتشد هاد الزبل هذا وتلوحو علينا برا، لانه ما كاينش بلاصتو. باقي عقلو صغير ما مربيش، واقيلا كاع واش عندهم ولا ما عندوش، واش عارفها با هادي مليون في المية ما عارفوش. راه قمة الاحتقار من لاعب بروفيسيونيل كيمثل القميص ديال المنتخب الجزائري. شوفوا كيفاش استهزأ من مشجع اللي كان كيبقى واقف لمدة 90 دقيقة مشجعا لفريق الكونغو. ما سبك، ما قلل منك، ما استهزأ منك، ما والو. كيف يعقل ان لاعب بهذه الاخلاق يمثل فريق وطني
ويجي عندي انا الجمهور الجزائري ويقول لي علاش راك تسيبورتي الكونغو. نورمال خويا نسيبورتي الكونغو، هاد الناس ما شفنا منهم غير الاحترام. شوف انت اللعابه ديالك اللي كيمثلوا القميص الوطني قلالين الاداب وقلالين الاحترام، ما الا من رحم ربي. واش هذه الطريقه هذه على اساس ديتوا الكاس، على اساس تاهلتوا نصف نهائي كاس العالم؟ هذه غير تاهلتوا للكارت فينال وخرج منكم هذا البغض وهذا الحقد وهذا الحسد. الله يلقى عليكم دنيا واخره. فعلا مكروهين في افريقيا، الشر ديال افريقيا هو نتوما. الجهل ما يدير، ولاو لعابه ديال الكره يسخرون من مناضلين بطرق مبتكره. انا راه بسبب هاد السيد قلبت على باتريس لومومبا وقريت على القصه ديال الكفاح ديالو ضد الاستعمار، واكتشفت بانه راه كاينين شوارع بزاف ديال المدن، وفي الرباط كاين شارع ديال باتريس لومومبا. كيفاش عرفت انا هادشي؟ بسبب هاد السيد هذا، اي ان هذا الرجل ذكي جدا، استطاع كيفاش انه يسوق لواحد الشخصيه تاريخيه عندهم في البلاد ديالهم، وكيفاش انه لا حول ولا قوة إلا بالله. تيجي واحد لعاب ديال الكرة معطيه القيمة، معطيه الأضواء، معطيه ولكن فارغ ثقافيا. دابا تلقاه هو ما عارفش كاع هاد لامين عمورة، ما عارفش كاع ما معنى داكشي اللي كيديرو هاد السيد، ما عارفش كاع بأنه راه هادشي ماشي مجرد تشجيع، ما عارفش بأنه راه ماشي اختيار فقط أنك عرفتي شنو هي تحاول أنك تجسد شخصية وتوصل الرسالة. راه حنا في المغرب محتاجين شي وحدين اللي يجيبوا شي فكره اللي نستغلوها نظرا للجماهيريه اللي كاينه عند كره القدم، ونحاولوا نعرفوا بالمناضلين ديالنا وبالمقاومين ديالنا وبالناس اللي عطاو الدم ديالهم في سبيل هاد البلاد هادي. هذا الرجل الكونغولي دارها، هذا الرجل اللي تنلقاوه بانه واقف لمده 90 دقيقه وتيدير حركات ولا واقف مبلوكي، راه فكرة استطاع بها أنه يسوق لبلادو ويسوق للرموز ديالها وقصة الكفاح ديالها ضد الاستعمار. ويجي واحد لعاب ديال الكرة ما كاين لا مستوى ما والو، راه حتى اللعابة ديال الكرة راه خصو يتثقف شوية، خصو يفهم، خصو يعرف، خصو، ولكن للأسف هذا هو نظام التفاهة، هذا هو نظام التفاهة باختصار. هذا هو القدوة أصبح فارغ، لأنه راه تنعرفوا بأنه القدوة ديال الشباب حاليا هما اللعابة ديال الكرة والمغنيين وزيدوا بزاف ديال تتلقاه بأنه فا والو. أنا رامز صافي طيح، هو سخرية من رجل يستحي أي واحد أنه يسخر منه فقط لفكرة، غير ديك الفكرة تستحق أنك تهز ليه الشابو، ترفع عليه القبعة، تقول له تسليم أخويا أنت درتي واحد الحاجة اللي صراحة خلات بأن العالم كله يعرف التاريخ النضالي والكفاحي ديال بلادك. واذا بواحد لعاب ديال الكره اشنو تيدير؟ تيجري مورا بالون منفوخ مملوء بالهواء، تيجي هو تيضرب في كفاح، تيضرب ما هو دابا يكون ما قاصدش ولا ما عرفش ولا سميتو، ولكن راه هنا نيت فين كاين المشكل ديال انه ناس اللي قدوات وكذا ولعابه ديال الكره والناس كتفرجوا الاعلام والاضواء والفلوس وتمثيل منتخبات وبلدان وكذا، وما عارفش واحد هذيك الفيديو ديال بونجاح ما خصوش يقعد، لانه بلاد عندها سياده، عندها حرمه، عندها اي حاجه تحطها اليوم يخدموا هاد التبرهيش. ولينا في التبرهيش الناس ما جايش تلعب كره، جايين باش ديروا استفزازات، وانت معاك محرج ومعاك بن ناصر ومعاك ناس محترمين قلت لك انت معاك. شوف تمشي تخرج تخوي سيكتو من الاخر، بارطاجي وديروا لي هاشتاغ وكذا. الناس هذو ناس مرار جايين باش ديروا الفتن، ما تجوش تلعبوا كره، ما تشوهوناش مع الناس.